السلام عليكم. بالطلب ديالكم بغيتوا الحلقة الاخيرة ديال ميسون ديال مسلسل هذيك حياتي، ها هي الحلقة الاخيره، تبعوا معايا حتى الاخر. قبل ما نبدا دير معاك واحد ال abonné، دير معاك واحد like، خلي لي التعليق ديالك. سير الله. نبداو باول مشهد، هذه الحفيده ديال محمود امير اللي مختطفين شي رجال وشادينه، وهي كتغوت وكتبكي وكتقول لهم خرجوني من هنا، طلقوني، بغيت ماما بغيت بابا. غندوزو المشهد الاخر فين غتدخل زينب عند الام ديالها، امها تشوف فيها تقول لها اش يا بنتي، واش انت اللي سرقتي الفلوس؟ زينب تخرج في عينها تقول لها انا اللي سرقت الفلوس وما عندكش الحق تدوي معايا، وانت بالخصوص ما تدويش معايا لحقاش انا اللي بنتك. وفاش جات ميسون وطيحت لك جوج دمعات وانت تيقيها، وهي تقول لها ماما شوف يا بنتي خاصك تنسي لك علاء وتنسي لك ميسون، ميسون راه حامله ونسي لك علاء حيت حامله بالولد ديالو، وديري عقلك ورجوع لله. هي تقول لها ماما فين درتي لي الفلوس؟ قولي لي فين درتي يا بنتي الفلوس؟ قالت لها زينب وهي تقول لها بغيتو تهناو، بغيتو تعيشوا حياتكم هانيه، بغيتو تعيشوا حياتكم هانيين، انا ما كنهمش، انا ماشي مهم، انا غنتقم منهم وغنتقم منهم وبلاتي وغنوريكم. تقول لها ماما دابا فين درتي الفلوس؟ وهي تجبد لهم الفلوس، قالت لهم ها هي الفلوس، انتم عندكم الهم الوحيد ديالكم هما الفلوس، ما كيهمكمش بانني انا واش نتقلق ولا ما نتقلقش، واش انا ما عندي نفس، انا ما عندي نفس، انا واحد الصوبيص، انا خايبة، انا ملقطه، انا بحال هكا. قالت لهم انا راه ترجمت لكم. بدات عليها بنيتين على الشيطان، قالت لي هاد الفلوس غنحرقهم انا، هاد الفلوس غنحرق باباهم، غنحرق جد بوهم الكلب، انا غنحرقهم. وبقات تتهدن فيها. غادي نمشيو للمشهد الثاني، لا واقيلا المشهد الثالث ولا الرابع، المهم انا تخربقوا عليا. المهم غنمشيو للقصر، هنا مجمعين فين كتجي هاد المراة وكتبدا تعاود لهم القصة. حنا مشينا لواحد المحل وشوية تنشوفوا العصابة تابعانا، شوية هما يخطفوها، ولكن ما كناش عارفين. وانا كنعتذر، هو يقول محمود امين ما كاينلاش تعتذري لحقاش حنا ما كناش عارفين هادشي غيوقع. انا كنشوفوا امين بهار كتبكي على بنتها وتيواسيها، شو كيجي دابا تيقول لهم راه البوليس جاو، المهم راه البوليس جاو، وداك الشيء القضية راه ترونات، راه تيقلبوا على داك كينان، وهذاك كينان راه هو رئيس العصابة. المهم هما عرفوا هما كينان، انا باقي ما عرفتوش. غندوزو عند ميسون، هنايا حابسين تاهي شي رجال وجالسه كتقول وخرجوني من هنا، اويلي عباد الله انا شنو كندير، انا باغي ندير على الخير تلقيت راسي هنا. شوية غندوزو عند بنت بهار كتقول مسكينه ماما فينك ماما، انا بغيت ماما بغيت ماما. شوية غنشوفوا زينب السيدة هنايا واقفة هنايا، شوية غادا تجبد التليفون وغادا تصوني وتقول لي فين نتايا، ملي توصل العروبية علمني وانا غادي نجي عندك. وهنايا كتكون واقفة شوية كتبدا تقول ماشي الخاطري غندير هادشي، ماشي الخاطري غندير هادشي، ولكن انا مفروض عليا ندير هادشي. شوية غادي نرجعوا عاوتاني للقصر. هنا محمود امير كيجي واحد الاتصال من عند البوليس يقول لي ما قدرناش نلقاو البنت الصغيرة. صافي واحد شوية هنا تيقطع وتيقول لهم صافي ما بقاش عندنا شي حل واحد اخر، يعني الحل الوحيد اللي عندنا هو اننا نختاروا دابا شكون اللي غنختاروا، واش ميسون ولا البنت الصغيرة. شوية كيجي عنده عاوتاني الاخر تيقول لي هذيك راه بنتي، هذه راه الحفيده ديالك، يعني خاصنا نعتقوها. شوية كيقول ليه، شوية كيبدا يغوت عليه علاء، تيبدا يقول ليه ما يمكنش ليا نسمع في ميسون، ما يمكنش ليا، يعني السيد ولا كيبغيها، العطفه الحب الغرام، يا سلام يا سلام. شوية كتجي عنده بهار كتقول لي ماشي حشو مالك، البنت ديالي صغيرة باقا صغيرة، حشو مالك انت واحد الحقير منك ما كتسوى الصبيصه الاخر. كتنوض هاد الشريرة وكتقول لي علاء انا ماماك، الا اضطرينا نختاروا البنت الصغيرة. علاء تيقول لها لا ما يمكنش لينا وما غنخليكمش حيت انا كنبغي ميسون. شوية كيصوني التليفون على بابا علاء تيقول ليه انت شنو بغيتي عندهم، كيفاش كدير معاهم هادشي وخاطف بنت صغيرة، انت واحد الحقير، شنو بغيتي عند هاد الناس هادو؟ كيجاوبوا المجرم تيقول ليه شوف سمعني مزيان، عندكم 2 دقائق باش غنعاود نصوني لكم وغتختاروا، الا ما اختاريتوش غنقتلهم بجوج، وبلا ما تعاود معايا الهضرة، انا راه واحد المشرمل، انا راه واحد الخايب انايا، بلا ما تعاود معايا الهضرة حيت الا عاودتي معايا الهضرة نقدر نقتلك انت. صافي تيقطع عليه. تيسولو محمد امير تيقول ليه شنو قال؟ تيقول ليه اخويا راه هذا راه صعيب، هذا خايب، هذا خونا هذا تيدوي معايا قاصح، السيد عارف راسو اش كيدير، يعني باغي يقتلهم، راه اختاروا اخويا اختاروا، انا هادشي خلوني نرجع للور، انا هادشي ما يديش معايا. صافي تيبداو يتغاوتوا مع بعضياتهم، تينوض الصكاع تيدابز مع علاء تيكبتوه في ذاك القصر. هنايا زينب كيجيب لها خونا واحد المسدس وتيعطيها وتيقول لها شوفي مشيني مشتك ما عطيتيني ما عطيتك، وياك تلعبي معايا العشرة، كتقول لها كون هاني. خوتي هنايا الفيديو تسالى باش ما نطولش عليكم الفيديو بزاف، الا بغيتو نكمل لكم في الحلقة الاخيرة خليوها ليا في طلب تحت تعليق، خليوها ليا طلب في التعاليق ديالكم، بغيت نشوف التعاليق ديالكم يكونوا محفزين، وما تبخلوش عليا ب like وبديروا واحد subscribe، ديروا abonner يا سيدي باش يوصلكم ديما الجديد، وتسناو الكماله ديال الحلقة الاخيرة من المسلسل ديال ميسون. خوتي السلام عليكم.